قطاع الفلل من الاستثمارات المتشعبة في كل المناطق للاستثمار العقاري في القاهرة أو في مصر بشكل عام. يعني في العاصمة وفي التجمع وفي أكتوبر وفي الساحل وفي السخنة. دايما كونسبت الفلل السكنية موجودة وفيها استثمارات كبيرة جدا، بل في مشاريع فقط هي مبنية على الفلل والاستثمارات في الفلل. لكن أنا ليا وجهة نظر تانية عايز أقول لحضرتك عليها. لو أنت بتفكر تدفع فلوسك لغرض الاستثمار فقط وليس لغرض السكن في الفلل، فممكن تراجع نفسك شوية، لأن في فرص بديلة أفضل وأحسن كتير من الفلل السكنية. مع حضراتكم المهندس مهدي رجب، سي او لشركة توب مانجمنت. وخليني في الفيديو ده أقول لحضرتك، لو بتشتري فيلا بهدف الاستثمار فقط ممكن تراجع نفسك شوية للأسباب الآتية. اولا، الفلل السكنيه في منطقه مثلا زي العاصمه الاداريه الجديده موجوده في اكتر من منطقه، واسعارها قربت جدا من الاستثمار في القطاع التجاري والاداري. يعني لو انا بشتري فيلا لغرض الاستثمار وليس لغرض السكن، انا بصراحه شايف انك تبص على القطاع التجاري ثم القطاع الاداري ثم الفلل بعد القطاع التجاري والاداري. ليه يا فندم؟ لان انا لو عندي 15 او 20 مليون جنيه هروح احطهم في فيلا تاون او توين هاوس، وبنفس السعر ده هجيب محل 100 متر او مكتب 150 متر، اجر الثلاثه هتلاقي التجاري والاداري اسرع واكتر بكتير جدا من الفلل. بس البرايس ابريشيشن او قيمه الوحده في الفلل او المكتب او المحل هتلاقيهم قريبين من بعض كزياده فاليو، كزياده قيمه الوحده. يعني الفيلا ام 20 مليون جنيه هتبقى ب 25 السنه الجايه، والمكتب هيبقى ب 25، وكذلك المحل هيبقى ب 25. اللي بيفرق بس سرعه الايجار وقيمه الايجار. متوسط ايجار الفلل في منطقه زي التجمع الخامس مثلا، انا باخدها طبعا لان هي منطقه مشهور فيها ايجارات الفلل، بيتراوح من اول 20 و25 الف جنيه في الشهر. انا بتكلم في فلل في كومباوند مقفول وكومباوند يعني متوسط، مش هقول لاكشري، بيوصل معاك لغايه 70 و80 و100 الف جنيه في الشهر للفلل. فعشان كده بقول لحضرتك ان وطبعا عقبال ما تأجر الفيلا بتاعتك ده مشوار بعيد وكبير جدا. طيب اذا كان حضرتك غرضك الاستثمار للايجار وكمان عايز تسكن، انا بنصحك تشتري الفيلا بالمواصفات الاتيه. اولا، لازم يكون المطور لاكشري، عامل كومباوند لاكشري جدا واليت جدا وفخم جدا، واللايف ستايل وتوزيع الماستر بلان للفيلا اللي يكون انيق، ويكون مش اقل من 80% او 70% من الكومباوند فيلل، عشان يبقى يعني الاقبال على الايجار في موضوع الفيلا اللي يكون اكتر. ساعات ممكن تحط فلوسك دي في كومباوند في سيرفيس ابارتمنت او غرف فندقيه، تتاجر اسرع وتتاجر بنفس قيمه الفيلا اللي حضرتك شاريها. وخلي بالك المحل والمكتب لما تيجي تعمل لهم اعاده بيع ريسيل هيبقى اسرع من الفيلل. فانا رايي لو انت بتستثمر خليك في المحلات التجاريه او في المكاتب الاداريه، وبعد كده بص على الفلل. ده لو انت مش عايز تسكن، ده لو انت بتحط فلوسك كاستثمار فقط. طيب افرض انت عندك يعني شويه تخوف من القطاع الاداري والتجاري ومش واثق في حد يشتري لك مكتب او محل، انصحك انك تاخد شقق يعني بقيمه ال 15 مليون جنيه، تجيب 3 شقق متشطبين او شقتين كبار متشطبين او 4 استديوهات متشطبين يتأجروا لك. افضل بكتير جدا من ان انت تجيب فيلا سكنيه. بالاضافه الى ان انت لو قدرت تحصل على مشروع محترم جدا كفيلل، ممكن تشتري بالمواصفات الاتيه للفيلل. اولا، خلي دايما الفرونت بتاع الفيلا هو القبلي والباك يارد هو البحري، وتكون الجاردن مربعه على وايت جاردن او ووتر فيتشرز او جرينري، او منطقه تكون كبيره جدا من اللاندسكيب او الفيو. بالاضافه الى ان هي تكون كورنر، بلاش الميدل، او لو جبت الميدل تكون برضو هي على فيو كبير جدا، ويكون الباك يارد بتاعها هو البحري. بالاضافه كمان الى انه يكون سمعه المطور والمطور نفسه هو براند، هو المطور مهتم جدا باللايف ستايل عشان تجيب الناس اللي رايح يسكن في يأجر فيلا ده
حد يعني بيكون انا هأجر فيلا، انا حد دخل كبير جدا او سفير او هيئة دبلوماسية او يكون كوميونتي معين بيأجر الفلل، فهيبقى بيدور على ان يكون في خصوصية عالية جدا. فده مش هيتعمل الا مع المطورين الكبار اللي ليهم اسم محترم. اما لو انت هدفك تستثمر بس، انا بنصحك تشتري كافيه او مطعم او تجيب محل ريتيل محترم في مكان كويس او مكتب اداري. لو محتاج تفاصيل اكتر سواء هتشتري فيلا او شقة او مكتب اداري، تقدر تراسلني على الارقام اللي قصاد حضرتك على الواتساب، وانا دايما في خدمتك. شكرا.